هذه القصيدة إهداء إلى شيخ قبائل قحطان الشيخ سلطان بن خليل بن عمر بن قرملة، من كلمات الشاعر ناصر بن لمدان ومن أداء المنشد متعب الفهادي. الخيل قرح يا هاجسي ما عاد فيها معاذير، المدح ذا حله وذا اليوم يومه، الشخص غير ومدحتي للكفو غير، ما هو بمدحه للترف والنعومة. شيخ قحطان اللي يهز الطوابير، الهلع اللي وافيات نقسومة، سلطان بن خليل والاسم تعبير، لمجاد جدانه وابوه عمومه، مدحه علي من بد كل الشواعير، واجب عسى الايام تبطي بيومه. شيخ ما جاته شيخته بالتقارير، ما شك في نفسه ووثق ختومه، ختمه توثقه السيوف البواتير، في نجد من قبل الحكم والحكومه، تاريخ اثقل من جبل حضن والنير، من مر تاريخه فياخذ علومه، راس على الدنيا يسوقه سعاطير، من قوباسه ما تحطم عزومه، اسمه الحاله يغني الذيب والطير، ينمس الطيب ويزعل خصومه، وكفه من الطنخه زهور ونواوير، واللي حلم له حلم حقق حلومه، يرسم على الوجه البشوش التباشير، وبيت الفخر ساسه يثبت طمومه، حق التغالب تفخر بسالم الزير، وحنا بابن هادي نجدد رسومه، الشايب اللي سيرته كلها خير، شمر عن العليا سواعد كمومه، عاد الليالي للقبايل معاسير، اعلن على نجد المسمى قدومه، وحول بصبيان قحطان المشاهير، وامر الزعامه للزعيم محسومه، حول من تهامه بجيش ومظاهير، مقدم في وسط ربعه وقومه، الخيل قرح في نحور المعاشير، وفرسانها اللي كل درب تهومه، وخذوا عليها بين ورد ومصادير، حتى اصبحت بيض القفار محكومه، 70 عام يبهلون المصاغير، في نجد الانجد والخشوم مخزومه، في نجد الانجد والخشوم مخزومه، نحور المظاهير وفرسانها الخيل قرح في نحور المظاهير، وفرسانها اللي كل درب تهومه، وخذوا عليها بين ورد ومصادير، حتى اصبحت بين القفار محكومه، 70 عام يبهلون المصاغير، في نجد الانجد والخشوم مخزومه، مسطرين المجد بالفعل تسطير، ولنا على كل المواقف زومه، من صلبه ندهن السير ويسير، وكل من الواقع يبصم بهومه، اللي يبي التقدير نعطيه تقدير، ونفسه من اسلوب الزمان محشومه، نكفيه من طول العنا والمشاوير، ونعطيه ميثاق ونحفظ سلومه، وانثار عجم عسكرات المسامير، كل على فعله يفصل هدومه، عدونا يبشر المخاسير، بموت جفنه ما تهنى بنومه، ندوقه وقت الشتاء من زمهرير، ونعرضه في القيض حامي سمومه، يا مير جاك العلم والصدق يا مير، بنات فكري في المواقف طهومه، هبش بشعري بين كل الشواعير، ونفسي عن الزله مهيبه ما قمت ادور للمدور مداور، كبدي على كشف الحقايق حدومه، بقولها لك جعله يصير ويصير، حتى ولو سجني على يد الحكومه، عساك تسلم من صدوف المدور.